أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. أيها الإخوان الأكارم، نشكركم شكرا جزيلا على قدومكم وحضوركم في هذا المؤتمر، وبشرى لنا ومسرة غالية بوجه خاص أننا نجد بيننا ضيوف العرب إليهم بخالص القلب والحنان كلمة التبريك والتهنئة بهذه المناسبة الطيبة، ونشكرهم على ما تجسموا من المشاق للسفر والمساهمة في هذا المؤتمر لجمعية أهل الحديث المركزية. فالآن أريد أن أدعو بين أيدي الناس دكتور سليمان سليم الله الرحيلي، هو من أكابر أساتذة الجامعة الإسلامية مدينة المنورة وفتاحل أساتذتها، فأدعو الفاضل أن يتفضل مشكورا ويلقي إلينا كلماته القيمة. الدكتور سليمان سليم الله الرحيلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك القدوس السلام، أكرمنا بدين الإسلام وأكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام وبين لنا الحلال والحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود الحق على الدوام، أعد للموحدين الجنة دار السلام وحرمهم على جهنم دار الذل والانتقام. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في دينه ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، فمعاشر أهل الإسلام، أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يزيد أهل الحديث بركة وخيرا وقوة ومكانة وثباتا، وأن يجعلهم من خير إلى خير يتنقلون. اللهم يا ربي، إن هؤلاء العباد عباد من عبادك يرجون رحمتك ويخافون عذابك، اللهم فأعطهم ما يرجون وأمنهم مما يخافون يا رب العالمين. أيها الفضلاء، خلق الله عز وجل الإنسان ليكون خليفة في الأرض ليعمرها بأعظم عمارة وأشرفها بتوحيد رب العالمين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وبعث الرسل مبشرين ومنذرين، وجعل خاتمهم أشرفهم سيد ولد آدم أجمعين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأكمل له الدين وأتم به النعمة على المؤمنين. وإن من سمات هذا الدين الكامل الصالح المصلح الوسطية، والوسطية من المعاني الشريفة العظيمة التي ينبغي تحديدها بالميزان الشرعي،
فقد زلت في هذا الباب أقدام وضلت فيه أفهام، ووقع كثير من الناس في الأوهام، وسلكوا طريقا يخالف الأدلة، وتنازلوا عن الأمور الشرعية زاعمين أنهم يتبعون الوسطية. وما درى أولئك المساكين أنهم يوقعون أنفسهم ومن يتبعهم في التطرف ذات اليمين وذات الشمال. ومن هنا تأتي أهمية هذا المؤتمر، فإن الذين خالفوا الوسطية الشرعية أوقعوا أنفسهم وغيرهم في الضلالة، وأساءوا إلى الإسلام والمسلمين، بل وللنبي صلى الله عليه وسلم. وأهل الحديث هم أولى الناس بالوسطية، فلا غرابة أن تعقد الجمعية المركزية لأهل الحديث في الهند هذا المؤتمر بهذا العنوان. أيها الأفاضل، إذا أردنا أن نحدد مفهوم الوسطية فلا بد أن نرجع إلى الأدلة الشرعية، فنجد أن ربنا سبحانه وتعالى يقول: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. وقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الوسط في الآية، ففي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجيء نوح وأمته فيقول الله تعالى: هل بلغت؟ فيقول: نعم أي ربي. فيقول لأمته: هل بلغكم؟ فيقولون: لا، ما جاءنا من نبي. فيقول ربنا لنوح: من يشهد لك؟ فيقول: محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: فنشهد أنه قد بلغ، وهو قوله جل ذكره: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، والوسط العدل. رواه البخاري في الصحيح. وجملة والوسط العدل من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وليست مدرجة من الرواه كما بينه الحافظ ابن حجر رحمه الله. وقد فسر جمع من السلف العدل بهذا المعنى. ومن لازم هذا الوصف الخيرية، كما قال ربنا سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال ابن جرير رحمه الله: جاء بأن الوسط العدل، وذلك معنى الخيار، لأن الخيار هم العدول. فأهل الوسط الشرعي المحمود هم العدول الأخيار القائمون بالحق، وقد تحقق هذا في سلف الأمة رضوان الله عليهم. ولا يشك مؤمن أن الأدلة من الكتاب والسنة فيها الوسطية، إذ فيها العدل وفيها الخير كله وفيها الرحمة كلها، ولا غلو فيها ولا جفاء ولا إفراط ولا تفريط. إذن فالوسطية حقا وصدقا التي يتحقق بها الخير للمسلم هي التمسك بما جاء في الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة رضوان الله عليهم. وهذا أيها الأفاضل هو الميزان الذي توزن به الوسطية. فما رأى الناس أنه الوسط باجتهادهم ليس بالضرورة أن يكون وسطا شرعيا محمودا، إذ قد يكون باطلا مثلهما، وإنما العبرة بالأدلة. فمثلا عباد الله، المعتزلة يرون أن رأيهم في مرتكب الكبيرة وسط بين الخوارج القائلين بتكفير مرتكب الكبيرة وبين المرجئة القائلين بكمال إيمان أهل الكبائر. وذلك أن المعتزلة يقولون إن مرتكب الكبيرة في الدنيا في منزلة بين المنزلتين، وهذا القول وإن كان بين باطلين هو باطل مثلهما،
وإنما الوسطية قول أهل السنة إن مرتكب الكبيرة غير الشرك عاص لله متعرض لوعيد الله وينقص إيمانه بارتكابها، إلا أنه لا يخرج من الإسلام بارتكابها. وهكذا فمن الأهمية بمكان يا عباد الله أن نعلم أن ميزان الوسطية هو قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم بفهم سلف الأمة. أيها الفضلاء، إن من أدق الأمور في الوسطية في الفتوى، وذلك يا عباد الله لعظيم منزلة الفتوى في الدين وكبير أثرها في المسلمين. فالمفتي يقوم في الأمة مقام النبي صلى الله عليه وسلم من جهة إبلاغ الدين وبيانه، ولذا عد العلماء المفتي موقعا عن رب العالمين. وتحقيق الوسطية في الفتوى من أهم الأمور وألزمها. والوسطية في الفتوى يا عباد الله لا تكون بالتساهل في الرأي وبالترخيص بغير دليل، بل قد نص العلماء على أن من عرف بالتساهل في الفتوى لا يجوز أخذ الأحكام منه. وكم ابتلينا في هذا الزمان بأقوام تنشر فتاواهم بين المسلمين وتكون مخالفة للدليل بزعم التيسير والوسطية، وليس فيها تيسير ولا وسطية، بل هي تساهل لا يقود إلى الخير. ولا تكون الوسطية أيضا يا عباد الله بالتلفيق بين المذاهب لإحداث قول وسط، بل الوسطية في الفتوى لزوم ما دل عليه الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح رضوان الله عليهم. فالمفتي ينبغي أن يكون وسطا في أموره كلها، فيكون وسطا في الاستدلال بالسنة فلا يلغي الاستدلال بالسنة زاعما الاكتفاء بالقرآن، ولا يحتج بكل ما روي فيحتج بالأحاديث الضعيفة، بل يعلم أن السنة قرينة القرآن، وأن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي القرآن ومثله معه، ولا يحتج إلا بالأحاديث الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمفتي يكون وسطا في أقوال أئمة المسلمين فلا يتعصب لها ويلزم الناس بقول واحد من الأئمة دون غيره، ولا يجعل ذلك سببا لإسقاط أقدار أئمة المسلمين وللنيل منهم، بل يربط الناس بما دل عليه الدليل مع معرفة فضل الأئمة ويكون يا عباد الله وسطا في الخلاف بين الأئمة في الفقه. أهلا وسهلا ومرحبا بالضيف الغالي، ضيف حبيب في قلوبنا الذي ورث علم النبي صلى الله عليه وسلم وورث مسجده بالصلاة والإمامة فيه. أهلا وسهلا ومرحبا بالضيف الغالي صاحب الفضيلة الشيخ عبد المحسن محمد بن عبد الرحمن القاسم حفظه الله والوفد المرافق لفضيلته، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. معزز حاضرین کرام، حرم شریف کے امام محترم فضیلت شیخ ڈاکٹر عبد المحسن محمد عبد الرحمن القاسم تشریف آور ہو چکے ہیں۔ ہم سب انہیں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ اہلاً و سہلاً و مرحبا بکم۔ ان کے مبارک وفد کو ہم سب جمعیت اہل حدیث کے معتمر اہل الحدیث الثانی والثلاثون لعموم الهند الذي عقد بمدينة دلهي بعنوان الوسطية في الإسلام تضمن الأمن للعالم والسعادة للبشرية. في هذا المؤتمر الجليل كان فضيلة الشيخ دكتور سليمان الرحيلي
يلقي كلمته القيمة عن الموضوع نفسه، فأرجو من فضيلته أن يواصل محاضرته. فليتفضل جزاك الله خير. الحمد لله. بعد الترحيب بفضيلة الشيخ عبد المحسن القاسم وفقه الله، أقول أيها الأحبة، إن المفتي ينبغي أن يكون وسطاً في الاختلاف بين أئمة المسلمين في الفقه، فلا يحتج بالخلاف ويجعل الخلاف سبباً لترك الأدلة، ولا يجعل الخلاف في الفقه سبباً لتنافر القلوب والتباغض بين المسلمين، بل يحتج للخلاف ويرده إلى الكتاب والسنة، ويعلم أنه لا قول لأحد مع ظهور الدليل. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: أجمع الناس على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس كائنا من كان. وقد اتفقت كلمة الأئمة الأربعة على معنى واحد، وهو ترك قول أحدهم إذا خالف الدليل، والعمل بما دل عليه الدليل. والمفتي مع هذا يرشد الخلاف فلا يجعله سبباً لتنافر القلوب، وهذا ما كان عليه أئمة المسلمين مع اختلافهم في بعض المسائل. فكان الإمام مالك رحمه الله يقول عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله: ذلك رجل لو أراد أن يثبت أن السارية من ذهب لفعل، أي لقوة حجته. والشافعي رحمه الله يقول عن الإمام مالك رحمه الله: إذا ذكر العلماء فمالك النجم. ويقول يونس الصدفي: اختلفت أنا والشافعي في مسألة، ثم لقيني فأخذ بيدي فقال: ألا يستقيم أن نكون إخوانا وإن اختلفنا في مسألة؟ والإمام الشافعي رحمه الله اختلف مع الإمام أحمد رحمه الله في مسائل كثيرة، ومع ذلك كان الإمام أحمد رحمه الله يقول لأحد تلاميذه: إذا أردت العلم فالزم هذا، ويشير إلى الشافعي. وكان الشافعي رحمه الله يقول: قالوا يزورك أحمد وتزوره، قلت الفضائل لا تفارق منزله، إن زارني فبفضله أو زرته فلفضله، فالفضل في الحالين له. وذكر أن الإمام أحمد رحمه الله مرض فعاده الشافعي رحمه الله، فلما رأى الإمام أحمد مريضا مرض الشافعي لحبه للإمام أحمد، فلما شفي الإمام أحمد عاد الشافعي، فلما رآه الشافعي شفي من مرضه. وهكذا ينبغي أن يكون الحال بين المسلمين، ويكون المفتي وسطاً فيما يفتي به الناس من أحكام. يكون المفتي وسطاً فيما يفتي به الناس من أحكام، فلا يميل إلى تشدد ولا ينحدر إلى تساهل، وميزان ذلك هو الدليل. يقول الشاطبي رحمه الله: الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين. أيها الأفاضل، أقول ينبغي أن يكون المفتي وسطاً فيما يفتي به الناس، فلا يميل إلى تشدد ولا ينحدر إلى تساهل، وميزان ذلك هو الدليل. يقول الشاطبي رحمه الله: المفتي البالغ ذروة الاجتهاد هو الذي يحمل الناس على المعهود الوسط فيما يليق بالجمهور، فلا يذهب بهم مذهب الشدة
ولا يميل بهم إلى طرف الانحلال. انتهى كلامه رحمه الله. والسراج المنير والهادي المبين في هذا الطريق هو الدليل. فالمفتي في الفرائض والواجبات يكون وسطا، فلا يسقطها عمن وجبت عليه ولا يوجبها على من سقطت عنه. فمثلا لا يأمر المسلم بالجهاد وهو غير قادر عليه، ولا يلزم الأمة بالجهاد إذا كانت عاجزة عنه، بل يأمرها بإعداد القوة. وأما إذا كان عند المسلم قوة وقدرة، وكذلك كان عند الأمة قوة وقدرة، وتوفرت بقية الشروط وانتفت الموانع، فإنه يحث الأمة على الجهاد حيث يشرع، مقتديا في ذلك بالنبي صلى الله عليه وسلم، حيث لم يأمر الصحابة بالقتال وهم في مكة لكونهم في حالة ضعف، وإنما أمرهم بكف أيديهم وتحقيق توحيدهم وعبادتهم لربهم. ولما هاجروا إلى المدينة وحصلت للمسلمين قوة أمرهم بالجهاد. وهكذا يكون المفتي في الواجبات متبعا قول الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم، وقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. فلا يدخل الأمة والأفراد في المضايق عند العجز، ولا يوقعهم في المخالفة عند القدرة. فالأمر إذا ضاق اتسع، وإذا اتسع ضاق. والمفتي في السنن والنوافل لا يتشدد فيها ويلزم الناس بها كأنها من الواجبات، ولا يقلل من شأنها كأنها من المهملات، بل يعظم شأن السنة ويحث الناس على العمل بها، مبينا للناس أن أحب الأعمال إلى الله وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أدومها وإن قل، وأن المشروع للمسلم أن يفعل من السنة ما يطيقه. والمفتي يكون وسطا في الأمور الحادثة، فلا يحرمها مطلقا فيضيع مصالح الناس الدنيوية، ويغلق باب المصالح المرسلة التي عمل بها الصحابة رضوان الله عليهم، ولا يبيحها مطلقا فيفتح باب البدع التي هي ضلالة لا خير فيها. بل يعلم أن الأصل في العادات الإباحة والتوسعة، فلا يحرم منها إلا ما خالف الشرع، وأن المصلحة المرسلة معتبرة، وأن الأصل في العبادات التوقيف، فكل عبادة قام مقتضاها وانتفت موانعها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فلم تعمل، فإن فعلها بعده بدعة، وما لم يكن دينا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فلن يكون دينا بعده. والمفتي يكون وسطا في النوازل التي تنزل بالأمة، فلا يكون متعجلا في إصدار الفتاوى فيها، ولا ينفرد برأيه، ولا يكون ساكتا مطلقا لا يبالي بها، بل يتأنى ويستشير إخوانه العلماء، ويحرص على فتوى جماعية فيها تتحقق بها المصالح وتندرئ بها المفاسد. وهكذا في سائر الأمور. أقول هذا أيها الإخوة محدثا إخواني العلماء لنحرص على تحقيق الوسطية في الفتوى، ومحدثا إخواني المسلمين لنعلم من تتبع فتواه ومن يقتدى به. أيها الإخوة، إن الوسطية الشرعية تضمن للمسلمين حسن اعتقادهم وحسن عباداتهم وحسن أخلاقهم وحسن دنياهم، لأنها تجعل الخير يسيرا عليهم بلا إفراط ولا تفريط،
كما أنها تضمن لغير المسلمين السلام والأمن والعدل والحياة الآمنة ما داموا غير ظالمين. وكيف لا تكون الوسطية كذلك وهي منهج النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه ربه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فاقتدوا به معاشر المسلمين وكونوا رحمة للعالمين، متبعين الوسطية التي بينها لنا نبينا صلى الله عليه وسلم. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.